كابتن، انا مدخن ومسجل بالجيم، ادخن قبل التمرين بنص ساعة وبعد التمرين بنص ساعه، شنو رايك؟ طبك قندر. زين. مال اخويا. بالمدينة أنت؟ اي، بالمدينه. زين، والدك متوفي؟ والدي الحمد لله متوفي. عمو، طب للمدرسة جوا راح تلقاني، صيحني وتعال. قاقو احد العناصر المهمة عندنا بالتنومه. قاقو، شلونك؟ قاقا. نريد شعورك بهاي الخدمه. قاقا. شكرا قاقو، كلمتك جدا مهمه. هسه شو اريد منك؟ شو تريد مني؟ اضرب. بعد استوي قدامي. كلش كلش فرحان، واصدقائي فرحانين، وابوي فرحان، وامي فرحانه، واخواني كلها فرحانه، وولد عمي كلها. شنو قبله؟ نوب صارت الأم والبنت على راسي. يما البرد جتال ويرجف القلوب، يما البرد جتال ويرجف القلوب، الصوبة ما تفيد الما عنده محبوب. اريد فيلا واريد سيارة واريد بنيه حلوة ودكتوره واريد فلوس واريد اصير اغنى واحد بالدنيا. ومستعجل عليهن. خاب ما تنشب، هو ربك اشتغل ب 5000. Without what? Why? Because what? Because the money! Without that money, why? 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 وزني 250 كيلو، شلون اضعف؟ انا اسوي لك block.